اطلع برا ولك، اطلع برا خايس جبان، الله لا يوفقك، حوبتك تصقع وتنقع عليك ان شاء الله. وراك وراك وين ما تروح، وان شاء الله بحيل الله يا نادي تروح لا يطردك، يا نادي اللي تدربه يطردك ما يخليك عنده ان شاء الله. الله لا يوفقك على اليوم اللي عيشتنا اياه البارحة، سم وزغنبوت على كل مدريدي، عسى بحظك وببختك. ولك ريال مدريد بحياتها ما وصل اللي وصلت البارحة، وصلتنا هيك مرحلة، الله لا يوفقك، خليت الرايح والجاي يضحك علينا، خليت الراح والجاي يحفل علينا من طرقه على راسه. والله ايش قد شنو ضايج، هسه ارتاح قلبي، بس ايش وقت يطلع من بعد كاس ملك اسبانيا النهائي ويا برشلونة، بعدين يودع، نتحمل هالنهائي، خلينا نخسر بيها، بس اهم شيء يطلع هذا الجبان ابن الجبان. اطلع اطلع ولك، اطلع برا ولك، اطلع برا خايس جبان، الله لا يوفقك، حوبتك تصقع وتنقع عليك ان شاء الله. وراك وراك وين ما تروح، وان شاء الله بحيل الله يا نادي تروح لا يطردك، يا نادي اللي تدربه يطردك ما يخليك عنده ان شاء الله. الله لا يوفقك على اليوم اللي عيشتنا اياه البارحة، سم وزغنبوت على كل مدريدي، عسى بحظك وببختك. ولك ريال مدريد بحياتها ما وصل اللي وصلت البارحة، وصلتنا هيك مرحلة، الله لا يوفقك، خليت الرايح والجاي يضحك علينا، خليت الراح والجاي يحفل علينا من طرقه على راسه. والله ايش قد شنو ضايج، هسه ارتاح قلبي، بس ايش وقت يطلع من بعد كاس ملك اسبانيا النهائي ويا برشلونة، بعدين يودع، نتحمل هالنهائي، خلينا نخسر بيها، بس اهم شيء يطلع هذا الجبان ابن الجبان. اطلع اطلع ولك.